سلام، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا اليوم كان عندنا بروفة. فقررنا نجيب حق ال cast ريوق من بيالة كرك. ونرحم حالهم شوي، لان من الصبح احنا قاعدين نشتغل. طبعا هني انا وجير قاعد نتعازم منو يعزم ال cast، لان كلنا متوهقين. وانا واضح اتوقع ايش كثر كنت جوعانه. تفضل تفضل تفضل، بيت بيتكم، حياكم الله، تفضل. انا اخترت بطاطا طحينه. اذوني وايد يقاطعون. طبعا هني شفت واضحة اخذت، فقلت خل اخذ واحدة ثانية واضمن مستقبلي. لا تحاتون، ما حد شاف. وانا اخترت جبن وبطاطا عمان. بسم الله نجرب. كالعادة طبعا بنص الفيديو فهيت. وانا اكثر شيء كنت متحمسة له الكرك، واول شيء صبيت لي، بعدين صبيت حق ال cast. ضمنت نفسي للمرة الثانية، هم ما حد شاف. اخر شيء طلعوا حاطين mute بالغلط، صراحة مو بالغلط، متعمدين فاطمة شوق. وهني خليت ريونة تجرب تحت الإجبار. وطبعا أنا جربت النوتيلا، وما له داعي أقول لكم ايش كثر كانت لذيذة. طبعا يا جماعة هالحركة منو ما يسويها، واللي مو مجربها لازم يجربها لأن الطعم مو طبيعي. وبكذي وصلنا نهاية الفيديو، لا تنسون ال like وال share، ومع السلامة.